السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديد ديال لوطيط اللي غادي نكملوا فيه تما فاش توقفنا في الفيديو الاول. على بركه الله نبدا. Durant ces années folles de la bourse de Wall Street, les fraudes sont si nombreuses. يعني خلال دوك السنوات ديال الجنون في سوق الأوراق المالية في وول ستريت. لي فرود يعني لي فرود هذا واحد المفهوم اللي مهم خصكم تفهموه وتعقلوا عليه، حيتاش غادي نشوفوا فاش نشوفوا نصوص ديال واحد القانون. لي فرود هما عملية الاحتيال. يعني باغ اكزومبل نعطيكم مثال، فواحد لونتربريز كاين فيها لو ديريكتور فينانسيير. هذاك لو ديريكتور فينانسيير كيزور لنا في الوثائق الماليه ديال ديك الشركه. هذاك التزوير في الوثائق الماليه كنسموه لي فرود، وبسبب هاد لي فرود راه نتجت عليه واحد ان كريز ايكونوميك، يعني واحد الازمه اقتصاديه. داكشي علاش فاش كثروا هاد العمليات ديال الاحتيال، يعني فاش كثر هاد لي فرود باش يتصرفوا داروا واحد لا لوا اللي هو لا لوا ديال ساربان اوكسلي. هاد لا لوا ديال ساربان اوكسلي شنو علاش اصلا دار بور سانكسيونير انيغميمون لي فرودور، يعني دار باش يعاقب لي فرودور. لي فرودور شنو هما؟ هذا كذلك واحد المفهوم اللي خاصكم تعقلوا عليه وتفهموه. لي فرودور هما دوك الناس اللي كيمارسوا التزوير ديال الوثائق، يعني كيما عطيت ليكزامبل ديال قبيله. داك لو ديريكتور جينيرال، داك لو ديريكتور فينانسير راه هو فرودور حيتاش زور في الوثائق. يعني اي واحد كيمارس دوك عمليه الاحتيال كنسموه فرودور، والعمليات ديال الاحتيال راه هما فرود. هاد اللوا ديال ساربا اوكسلي راه حاجه مهمه في هاد الموديل ديال لوديت. يعني غادي نحاولوا نفهموا، غادي نشوفوا نصوص ولا دي سيكسيون في هاد لا لوا. La loi Sarbanes-Oxley préparée par la SEC، يعني قادته ال SEC اللي هي سكرتارية عند اكزيشنج كوميسيون، واللي هي لو جوندارم دو لا بورس. فاش تقاد باغ هاد ال SEC تفوتا، يعني صوت عليه الكونغرس في شهر 7/2002. يعني هاد الكونغرس هو مجلس الشيوخ في امريكا. تقريبا هذاك الكونغرس راه هو تقريبا نقولوا هو البرلمان يعني عندنا هنا في المغرب، باش نقربوا المفاهيم اكثر. لوبجيكتيف ديال هاد لا لوا ساربا اوكسلي ريستوري لا كونفيونس دو بوبليك دون لي مارشي دي كابيتو امريكان. يعني الهدف ديالو هو يرجع الثقه ديال الناس في الاسواق الماليه الامريكيه، حيت الناس ما بقاش عندهم ثقه في لي مارشي امريكان بسبب هادوك لي فرود. يعني عمليه احتيال فاش كثروا، يعني الواحد غادي يبغي انه يستثمر ولكن غيخاف على فلوسه من لي فرود. ساربان اوكسلي كاتر برانسيب، يعني غادي نشوفوا لي كاتر برانسيب ديال هاد لا لوا. اول حاجه ليكزاكتيتود، يعني الصحه ديال المعلومات اولا الدقه ديالهم. لاكسيسيبيليتي دو لانفورماسيون، يعني امكانيه الوصول لديك المعلومه. لا ريسبونسابيلتي دي جيستيونير، يعني المسؤوليه ديال هادوك لي جيستيونير. اخيرا لانديبوندونس دي فيريفيكاتور اوديتور، يعني خاص تكون واحد الاستقلاليه عند هادوك المحققين وهادوك لوديتور اللي كيديروا لوديت. La loi Sarbanes-Oxley, il s'applique à toutes les entreprises cotées sur les bourses ديال US. يعني اي شركه كاينه في اليو اس، يعني كاينه في امريكا، راه كيطبق عليها هاد اللوا ديال ساربان اوكسلي، يعني مفروض عليها هاد اللوا ديال ساربان اوكسلي، بالخصوص الا كان الشيفر دافير ديالها كبر من 75 مليون دولار. لا لوا فيز ا اوغمونتي لا ريسبونسابيلتي كوربوراتيف، يعني هاد القانون كيهدف باش انه يرفع من المسؤوليه المسؤوليه التعاونيه، يعني لا ريسبونسابيلتي كوربوراتيف هي اميو بروتيجي، يعني يحسن من الحمايه ديال المستثمرين. يعني دوك لي زانفيستيسور اللي كاينين في المارشي
كيفرض عليهم واحد الحمايه باش يرجع ديك الثقه ديالهم في المارشي. La loi Sarbanes-Oxley compte plus de 50 sections, chaque ayant sa propre date d'entrée en vigueur. يعني هاد اللوا ديال ساربان-اوكسلي فيه كثر من 50 سيكسيون، وكل سيكسيون عنده التاريخ ديالو فاش دخل في حيز التنفيذ او في حيز التطبيق. سيكسيون لي بلي امبورطون دو لا لوا، يعني دوك لي سيكسيون لي مهمين بزاف في هاد لا لوا، عندنا سيكسيون 302 404 و 409. هادو لي مهمين بزاف sont ceux qui affectent principalement la sécurité وكيتكلفوا بزاف بلا sécurité، يعني الامن، هما متكلفين بزاف بالامن. من بعد غادي نشوفوا يعني دي سيكسيون كاينين هنا، غادي نخصص لهم فيديو بوحدهم باش نشرحهم مزيان ونفهموهم مزيان حيتاش مهمين. يعني نلقاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.